السفينة السائقة تهاجم! ماذا يحدث؟ ماذا؟ هزيم الرعد! نعم سيدي القائد، هزيم الرعد، أتيت لمساعدتك. لست مقاتلا سيئا. أنا لا أنتظر شهادتك، وسأريك قوتي الحقيقية. سيدتي، بدأ العدو يهاجمنا. ماذا تقول؟ مستحيل. سددوا جيدا، فالقذائف التي لدينا ستنفذ. هل يختبئون خلف النيازك؟ نعم. حددوا الأهداف. النيازك تحول دون ذلك يا سيدتي. لاحق الحرارة. لا يمكننا استعمال كشاف الحرارة، فسفينتنا تحترق. هجوم مباغت وذكي جدا. لقد فتح الطريق أيها القائد. جيد، هجوم! لقد دمرت السفن الأمامية. حددنا موقع العدو. يهاجمون من مقدمة النيازك، وعدد السفن 1. سفينة واحدة. فرقة السيوف، استعداد! يستخفون بقوتي إلى هذا الحد، كيف يتحدونني بسفينة واحدة؟ أيها القائد، ماذا سنفعل الآن؟ تابع الهجوم نحوها. يتجهون إلى سفينة القيادة مباشرة. إنهم يقصدونني إذن. نيرانهم غزيرة. المدفع الثاني، سدد على سفينة الحراسة. نار! يريدون قتلي، لن أسمح لهم بذلك. سامي، أيتها الجبانة، سأقتلك. أرأيت؟ لقد
لقد كان شابا شجاعا جدا، لكنه متهور، وهذه عاقبة التهور. سنغادر السفينة الآن ليخرج الجميع. هيا هيا الوداع يا هزيم الرعد. خذوها ونفذوا الحكم حالا. انتظروا. هزيم، وصلت في الوقت المناسب. سيدي الإمبراطور، يجب أن لا تحمل القائدة روجينا المسؤولية وحدها. هذا أنت. أيها الحراس، ارموا هذا المتطفل خارجا. يكفي، يجب أن تسمعوني جيدا. مسؤولية الهزيمة تقع عليكم جميعا من دون استثناء. لا. اقبضوا علي. سيدي، مكالمة عاجلة من الصاعقة. هاتها بسرعة. شاهين، قائد كاوبو، ابتعد عن الحصن حالا، انسحب بأقصى سرعة. ماذا تقول؟ كاوبو، هذا أمر، نفذه حالا. ولكن بني، افعل ما يقوله شاهين. أبي، ليس وقت مناقشة الأوامر. لن أفعل. سيد كاوبو، نفذ الأمر كرامة لوالدك. حسنا، انسحبوا بأقصى سرعة. قوات العدو تنسحب يا سيدي. حسنا، الحقوا بها. هيا. سيدي، ما هذا؟ لا أعرف ما هو. ماذا أرى؟ لا أصدق. ماذا حدث؟ الحصن يا سيدي لقد دمر تماما. ماذا تقول؟ والآن سنقوم بهجوم شامل. إلى الجميع، اتبعوني بأقصى سرعة. سيدي، قذيفة هائلة الحجم تندفع مخترقة سفننا. ماذا؟ إنها تتجه نحونا. تجنبها بسرعة. لقد فات الأوان يا سيدي. نعم، والآن انطلقوا بأقصى سرعة. الهدف سفينة جايان. نار! سيدي، الصاعقة تندفع نحونا. لن أسمح لهم بالوصول إلى سايو وقتل أخي. انطلق باتجاههم. ولكن لا تخف، سترى قوة هذه السفينة. إنها تفوق الصاعقة في المعارك القريبة. حسنا. لا تتوقفوا عن الإطلاق. المحرك الخلفي، لا يمكن أن نحافظ على توازن السفينة. ماذا؟ انظروا. السفينة تهوي نحو مدينة سايو. أعد تشغيل المحرك الاحتياطي. لا فائدة يا الزاوية 70 درجة. ماذا تقول؟ أصبحت المسافة مناسبة. أجل، ادفعوا الرعد. نار! سيدي، ادفعوا الرعد. مصيبة. ماذا؟ المدافع المضادة. دمروا.
خليفة الرعد تقترب بسرعة. لا تستسلموا، قاوموا. هيا يا مدفع الرعد، أطلق. شجاعة وقوة لا نظير لها. جدي الذي روى لي هذه الحكاية الطويلة لم يخبرني من انتصر في المعركة، فذلك ليس مهما طالما أن الهدف الذي يسعى إليه البطلان هو نفسه. لكنه أخبرني بأن الحلم تحقق وانتهى عصر الاضطراب وعادت المجرة إلى وحدتها، فساد الخير في جميع الكواكب وعاش الناس في سعادة وأمان.